الوحدة الأولى. التحية والتعارف. الدرس الثاني. المفردات. انظر واستمع وأعد. مدرس. طالبة. طبيبة. مهندس. أخ. أخت. صديق. صديقة. أنا. أنا. أنت. أنت. هذا. هذه. هو. هي. باكستان. تركيا. مصر. سوريا. باكستاني. تركيا. مصري. سوريا. الوحدة الأولى. التحية والتعارف. الدرس الثاني. التدريب الأول. استمع ثم ضع علامة صحيح في المربع المناسب. 1. هذا. 2. أخت. 3. مدرس. 4. مصر. 5. طبيبة. 6. أنت. التدريب الثاني. أشر إلى الصورة التي تسمع اسمها. أولا، أخت. ثانيا، أنت. ثالثا، مدرس. 5. طبيبة. 6. أنت. التدريب الثاني. أشر إلى الصورة التي تسمع اسمها. أولا، أخت. ثانيا، أنت. ثالثا، مدرس. الوحدة الأولى. التحية والتعارف. الدرس الثاني. مفردات إضافية. انظر واستمع وأعد. 1. 2. 3. 4. 5.